انت مين دخلت هنا ازاي؟ احنا الامن الغذائي يا ابني. هيثم خش فتش البيت. عايزك تتكلم عشان اعرف اساعدك. بص يا باشا، انا هقول لك الحقيقه كلها. اتكلم يا قلبي. حاضر. استنى. شكرا يا هيثم. ايه يا ابني ده؟ ايه اللي عندك ده دقيق ده ولا ايه؟ لا دي ايه ده؟ كوكايين. انا قلت انت عالم كده بقى، مش هتاكل دقيق. وده ايه ده؟ فول؟ اه يا ابني ده اكل الحمير، انت بتاكله ليه ده؟ على فكره بقى، انا ابويا كل يوم لمده 70 سنه بيفطر بطبق فول قد كده. يا راجل، طب انا جدي قعد 120 سنه يشرب سجاير كل يوم وما حصلوش حاجه، اقدر اقول السجاير مفيده؟ بصراحه بقى يا باشا، انا تعبت من النظام ده. انت عايز تقول ايه؟ انت ضد النظام؟ ضد النظام ايه؟ انت هتديني في دهش شويه دهون. طيب استنى، ودي ايه دي؟ جبنه، وده بيض، وده لبن. انت عارف لو قلت انت زملكاوي ارحم عندي من القرف اللي انت بتاكله ده. ما كل الناس بتقول الحاجات دي مفيده. طب ما الناس كلها بتقول انها مبسوطه، هتصدق كل كلامهم؟ للاسف انا مش هقدر اسكت عليك اكتر من كده وما عنديش حل تاني. هيثم شوف شغلك مع الواد ده. لا اوعى هيثم، اوعى هيثم، اوعى حسن، لا اوعى انا عايز بيض، عايز بيض الجبنه دي سيبها له في الامانات. عايز بيض وجبنه.